افضل فكره باش تتهناو من المشكل المطرح على الروتريفيزور والباربريز. جبت حبه بطاطا ونحيت منها شويه برك، قسمت الكاره على زوج، جهه مسحتها بالبطاطا والجهه الثانيه خليتها كيما راهي، بعدها رشيت الماء على الجهتين وهاي النتيجه قدامكم. من بعدها شربتها على الروتريفيزور، واحد رشيت عليه الماء بلا ما نستعمل البطاطا والثاني كان ممسوح بالبطاطا، وهاي النتيجه قدامكم. اكيد هذه مجرد تجربه للتوضيح برك، ما لازمش تجربوها في الدار لانه هذه نعمه وما لازمش نلعبوا بها. وانتم خلوا لي في التعليقات واش رايكم في الفكره اللي كالعاده قديمه كدها.